اليوم زعما كنعانقوا الحرية مجددا ولا مؤقتا. مازال زعما جميع الحوايج اللي شدينا عليهم مازالين قائمة، جميع الظروف اللي شدينا في ضمنها مازال كاينه. الاعتقال ديالنا هو اعتقال سياسي، رغم انه كاين واحد المحاولة ديال التلفيق ديال التهم معينة، الا انه هذا الملف هذا تثبت على اثر التتبع اللي تم على المستوى الاعلامي، على المستوى ديال جميع المنظمات الحقوقية عالميا ومحليا. يعني ان الملف ديالنا هو ماشي ملف عادي. حنا خصنا نفتخروا، عندنا شعب مسالم ما كيعرفش يدو على المخزن، وهادو قلنا التهم والسجون في هذا السجن سيء الذكر، وقضينا به شهرين. فعلا كانت عندنا نضالات داخل السجن حققنا فيها بزاف ديال المكاسب للسجناء، وتحية للرفاق اللي كانوا كيناضلوا من اجل اطلاق السراح ديالنا. كنت مريح في الهواء وكنت كنصور المسيرة، وجاو البوليس شدوني كنصور، جاو شدوني حيدوا لي التليفون طلعوني السطار. عندك حتى شي علاقة مع شي فبراير؟ ما عنديش علاقة مع شي فبراير. ما عمرك ناضلتي معاهم؟ لا، ما عمرنا ناضلت معاهم. الحرية كل الحرية لجميع المعتقلين السياسيين، وعلى راس المعتقلين حركة 20 فبراير. انطلاقا من شعارنا الراسخ اللي هو على درب المعتقل والشهيد صامدون ومستمر، نوجه كلمة وتحية لجميع الناس اللي ساندونا لسنا كاشخاص وانما كقضية اعتقال سياسي، كيامنوا بقضيتنا اللي هي ضد الحقره وضد جميع انواع الاستبداد والفساد في هذه البلاد هذه. جميع الاسر وعائلات المعتقلين وحركه 20 فبراير، وتحية نضالية. حيوا معنا بوطة حيوا، وتحية من القلوب، وتحية من القلوب، حيوا معنا الصرصر.